السلام عليكم، صحتكم لاباس؟ نتوما مزيانين؟ الحمد لله. ان شاء الله النهار غنحضر معكم طاجين سوسي باللحم. المقادير ان شاء الله: عندي هنا 600 غرام ديال اللحم، انا دايرة اللحيمه الغنم، تتختاروا اي طريف بغيتيو. دايرة 600 غرام على حسب افراد العائله. عندي هنا 100 غرام ديال هاد البصله الخضاريه البيضاء اللي كطيب بسرعه، مقطعاها دوائر. ودايره هنا شوية د القرفه، ما نستعملهاش كلها، ناخذ غير النصف ديالها. وعندي هنا جوج معالق تقريبا ديال العسل، حتى الاخر عاد نديرها. وعندي هنا جوج بصلات متوسطين، قطعتهم هكا رقيقين. التوابل، عندي هنا عويده د القرفه، انا دايرة تقريبا واحد الخمسة د العويدات حيت صغيورين بزاف، الا عندكم عود كبير من الاحسن. عندي هنا معلقه صغيرة من الحوسة د الخرقوم. دايرة هنا شوية د الزعفران الحر حيت في الطاجين تيبغي تيتواتى بالزعفران الحر. دايرة معلقه د الابزار من الحوسة صغيره، ومعلقة شوية مقبه ديال السكينجبير حيت السكينجبير كيتواتى بهذا الطاجين هذا، والملحه على حسب. عندي هنا البرقوق، هو دا زليفه د البرقوق، راه غسلته مزيان وصفيته، خصكم ضروري تغسلوه. ودايره هنا زويتنات حفينة صغيرة ديال الزيتون، غنديرها فيها لان ما وزنتش، غير بعينيكم ميزانكم. ودايره تقريبا ربع كاس ديال الزيت البلدية الحلوه، يعني الطيبة ديالها حلوة بزاف، الا كانت حارة هي بلاش. عندي هنا مزوده، ودايره هنا جوج ديال الطماطم كبار ماشي صغار، ومزوله لهم هاد الزريعه وزولت لهم حتى القشرة ديالها. وعندي هنا الزبيب، هاد الزبيب ها هو دا، شتي حتى هو زليفه صغيرة ماشي كبيره، ها هو دا زليفه ما عمراش، فزكتو مزيان تشرب الماء وغسلتو مزيان، ها هو دا مصفي دابا. صافي، دابا ان شاء الله نبداو في الطاجين. غادي ندير البصله، هاد الطاجين راه inox. غادي ندير حتى التوابل، غادي نخلي شي شوية باش غادي نديرهم فوق ديك الزبيب. غادي ندير القرفه عواد حيت غنطيب بها. ندير حتى الملحة صافي. وهادو غادي نديرهم من بعد من الفوق ديال الزبيب والبرقوق وزويتنات والطماطم باش كيعطيو مذاق رائع. غادي ندير هاد اللحيمه هادي وغادي ندير جوج معلقات ديال الماء فقط غير باش نحرك، غير باش غادي نحرك هاد اللحيمه مع هاد التوابل. انا شرملته مزيان. دابا غادي ندير الزويته، غادي نخلي شوية نديرها من الفوق. غادي ندير هاد البصيله هكا من الفوق صافي. دابا غادي نديرو كلشي باش غادي نغطيوه من بعد ونخليوه يطيب. البصله الخضاريه كتلذذ الطياب بزاف. وغادي ندير الطماطم حتى هي. دابا غادي ندير البرقوق، غادي نزوقو بالبرقوق تيجي غزال. هاد الطاجين تيجي مالح وحلو، تيجي مزيون بزاف، ما تيبغيش يقبط راسو. وغادي ندير الزبيب في الوسط. وسمحوا لي ما قلت لكم، شوية د القزبور غادي نديرو في المرقه. انا عندي هذا ناشف، غنديرو هكذا من الفوق. من الاحسن نديرو القزبور اللي طري. انا غادي نديرو من هنا من الفوق. كان قدامي وما قلت لكم. وغادي ندير شوية د هاد العطريه هذه اللي خليت باش كتطلق الطيبة غزاله في هاد الزبيب. وغادي ندير هاد الزويتنات حتى هما. تيجي طيبة مالح وحلو، تيجي رائع في المذاق وغزال الصراحة. وهاد شوية د القرفه غير من الفوق، ما كتكونش بزاف، غير شوية. وغادي نزيد هاد الزويته هكا من الفوق اللي خليت. وغادي ندير هاد المعلقة د العسل، ها هي دي غير صغيرة فقط، غير من الفوق هكا فقط، يعني ما كنديروش بزاف، غير شوية باش ما تيجيش حلو. وغادي ندير جهد نص كاس ديال الماء، ماشي بزاف، غير نص كاس باش اللحيمه طيب. غادي ندير هاد المزيبده هادي هنا من الفوق، وغادي نخليه يطيب على عافية مهيله بزاف باش ما كيتحرقناش من التحت. هاد الطاجين تيجي رائع المذاق وساهل وكيوجد فرمش عين، يعني كديروا غير العافية مهيله فقط، ما كتحركوه ما والو. غادي نغطي عليه باش غادي نخليه يطيب ان شاء الله. منين يطيب غادي نرجع معاكم. صافي ها هو دا كنسقي فيه دابا باش حتى هو كيشرب هاد العطريه اللي درنا والبصيله اللي درناها والمذاق اللي كينزل في المرقه. صافي كنبقى مستمر على هاد الطريقة، وغادي نغطيه عاوتاني ونخليه حتى يطيب شوية، عاوتاني ندير له نفس الطريقة حتى تيطيب، ومن بعد نرجع معكم ان شاء الله. ها هو الطويجن صافي ما بقى له والو، راه بدا تيتقلى وطابت اللحيمه والبرقوق طاب وكل شيء طاب. هانتوما شتيو ها هو تعلق من ديك الشيء. صافي هانتوما شتيو معلق. ندوق معكم هاد شوية اللي هنا، هاد المريقه هكا. هانتوما شتيو معلق بهاد الزبيب وبصيله. جات المريقه لذيذة خارقة باللذه، والله ما تشبعوا منها. جربوه ان شاء الله وردوا عليا. ها هي اللحيمه، ندير معكم تشوفوا اللحيمه طايبه زبدة. ها هي اللحيمه شتيوها، ها هي دي نوريكم اللحيمه طايبه زبدة. شتيو جا لذيذ، لا في المرقه ولا اللحيمه طايبه. واللي بغات شي شهيوه تقولها لي ونقول لكم بالصحة والراحة. وما تنساوش تضغطوا على الجرس وتعملوا البصمة. شكرا، مع السلامة.